نقص تعيش. معليش دقيقة نريح هنا. شكون انت صاحبي بصح؟ دقيقة برك. شكون فيكم نادر العلوش؟ انت هو. OK d'accord. اجبد روحك اخويا. لابس كلاكيت اديداس. عنده شوية لحية، ضارب survêt، tricot بيض. تريكو بيض. بالك راك غلط صاحبي في حسابك. ما عندوش ساعة. non ما عندوش. هاي درك ترجع ندير ساعة. هاي داك. هاي داك تاع 97 انت ياك. هاي تبعني. التليفون اللي ديت. ما ديش حتى تليفون. ها؟ ما ديش حتى تليفون صديقي. التليفون اللي ديت. ما ديش حتى تليفون. هاي تبعني ال commissariat. وين تبعك اصاحبي؟ انتم واش دخلكم؟ صاحبي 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 خلي خويا يهضر معاه، بصح هضر معاه هنايا. واش ما كان والو خاوتي، ما كان والو، معليش. ما كان والو. ها روح اخويا، معليش اخويا اني معاك. واش بيك؟ اني معاك. خلاص دوك تجي التصويره تاعك والاخر راك معايا. بصح علاش دي تليفون غرك الشيطان؟ ديت راجل تليفون يا راجل زين، ما ديتش تليفون. ولو كان نحط لك la preuve اللي بالتصويره بكلشي. ما مستحيل. لا اخويا اقسم بالله. لو كان قلت لي ما عنديش اخويا نخليك. اقسم بالله العلي العظيم المستحيل اخويا. هيا نروحوا اخويا، جيب لي la preuve وجيب لك اي شيء. معليش ما تهربش، ما عندك وين. ما نهربش، ما نهربش، اني معاك اخويا. عافاك تليفون، ما تديش حتى تليفون. ماشي غير تليفون، كاين فايس واحد اخرين. لا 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 لا، هذه حط ال portable هنا، كلش هنا. شوف احبس احبس، اصبر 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 دقيقة، اصبر. هذا هو، وري لي التصويره. هذا هو، وري لي التصويره. شوف شيط فينا تجري فينا على التليفون. اجبد. او سبحان الله. اصبر اجبد. هذا شكون؟ انا هذا. خلاص. سبحان الله. نادر عاشور شكون؟ احبس. الرشيد شكوني؟ بابا. باباك الرشيد. 97. اعطيني التليفون يا اخويا، اعطيني التليفون، ما تهضرش معايا يا اخي العزيز، يا اخي العزيز. نعيط الشرطة. احبس برك، حيد لك، قلت لك احبس اخويا، انا ما ديت لك حتى تليفون. نحيد لك، ما تزيدش تمسني بكل، نهضر sérieux العزيز. زيدش تقيسني بكل. كيما ما تزيدش نقيسك، ما تزيدش تقيسني الاولى والاخرى. قلت لك انا يا راجل، شوف انتم اللي جايين ليا هكذا. لا شوف احبس احبس، تحكي مع دولة ما تحكيش معاهم بالله force يا خويا. ما هو انا قاعد نهضر معاهم بالعقل. ما تخافش من راسك اخويا العزيز، دوك نفرزوها بالعقل، ما نهربلوش اخويا. اخويا او تليفون تاعي، اعطيني تليفون. ريح انا، ريح هذاك التليفون مش تاعك. ها ريح، مش تاعك. ريح ريح، جيب لي الجديد باش نعطيك هذا. شوف اخويا، شوف يا العزيز، ما عطيت لك حتى تليفون. انت كيف كان نفهموا على بعضنا. ريح خويا، شغله تاع الكبار. اذا كان القضية تاع التليفون هذه جات على puce، جات من puce، جات وصل التليفون بلي عندي هذه، بالك la puce انا عندي. شاف كيف حنا justement هذه. ها انا جاي نهضر لك، عندي ماما. اصبر خليني نهضر لك، عندي ماما. هذه رسالة للناس تسمع لي، اللي كتشري ال portable، تشري ال portable. جاي تقول لي claquettes، وجاي تقول لي veste، وجاي تقول لي لا باش تاكد باللي انت هذه جابها. جاي تهضر لي الحكاية هذه غير فوتها. ما ديش حتى تليفون، انا ضايط مرقد، صبحت نخدم، هذا نط مرقد، ما على بالي في حتى حاجة من الاخر. هذه تسمى الاولى والاخر. الثانية كان جات من puce، عندي التليفون تاع ماما فيه puce بالفعل، هذاك فيه puce نتاعي، فيه puce باسمي. شو دار لها؟ شو دار لها في جبل الفوق نحاش بارون. قالت لي واحد déclaré بلا puce وما ما déclaré ش. هذه هنايا نفرزوها بصح. باه جاي تقول لي كلشي اللي فوتوه هنا، وجاي تقول لي نفتشك، وجاي تقول لي ما على باليش وندير. دوكا من حقنا اخويا الدولة، بس ما ماشي دوكا من حقك الدولة كتير. هاي العلوش، العلوش بس اخويا نفرزوها. التليفون تاعي وعندك. العلوش نوريوها بالعنف، نضربوهم. احبس، ما نوريش نضربوش. التليفون تاعي وعندك. التليفون تاعي وعندك. خلاص شوف معايا للدار، نعبي la carte، هيا نتهاودوا. لا لا خلاص دوك انا فريتها، انا ديت التليفون هذا وكانه لا التليفون هذا ما يروحش. خلاص c'est bon. احبس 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 احبس، خلاص ما بقى التليفون هذا ما يروح. هذا ما احبس اخويا، التليفون هذا ما يروح. هيا السلام عليكم. ما السلامش عليكم. هيا تهلا في روحك خويا، يعطيك الصحة. هنا شو اللي ما مليحاش العزيز عليا، ريح عطيني موبايل تاعي. هنا شوف هذه ما مليحاش، ما تشديش تليفوني، انا ما تديش تليفون. خلاص ما كان والو. اعطيني ما حبيتش تجيب لي الاخر نديو هذا. هيا السلام عليكم عزيز، قلت لك ما تديش حتى تليفون، ما تديش حتى تليفون. هيا هيا نعبي la carte. لا هيا معايا، هيا ما تروح حتى البلاصة انت. لا التليفون نديه، ما نقدرش نعطيه. هيا نروحوا مع بعض للدار نعبي la carte، نروحوا عند la police. من انت خلاص العلوش ما تخلص. بصح اقسم بالله انت ندم. علاه؟ دولة ما دولاش ربي يسهل. تليفون انت جيت تسرق لي تليفون، مهبول انت. نسرق لك تليفون، شغل ديت هذاك تاعي بالرسم هذا وخلاص. حبيبي انا ما نديش تليفون، بس فهمت عليا كيف باه نكونوا ناس واعيين. انا جوعت نروح. حتى نشرا داور نتحرك، ما بصح والله ما قاعد عندك، والله ما قاعد عندك تليفون، خلاص والله ما قاعد عندك. اعطيني التليفون، روحوا بالرضا هيا ونروحوا وين تحبوا، وين تحبوا. اعطيني التليفون، اصبر العلوش، اعطيني التليفون. خالية وانا وشوية ما وشغل هكذا وعلى انا وعلى شغل على حافة شغل ما على باليش. اعطيني التليفون. ريح ريح، والله غير نعطيه لك، والله غير نعطيه لك. هيا هيا هيا، والله غير نعطيه التليفون. التليفون هاك هاك نعطيه لك التليفون. هات التليفون، روح ريح نهضروا، ريح. ما تقلقش، ريح، صلي على النبي. خلاص والله غير تريح. العلوش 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 اخويا، العقل العلوش، اعطي له كارو. بعد بعد العلوش، معليش العلوش، تخليني نهضر دوقه، تخليني نهضر. معليش اجبد روحك، اجبد روحك، حاجة ما مليحاش. اصبر العلوش. شوف انا نضربك، شوف نريك مرميك الصنبوصه. شي سرق انت وليد فاميليا، والله غير وليد فاميليا، والله غير وليد فاميليا. انا نضرب جبده معاك، انا نضرب جبده. العلوشه اخويا، العلوشه العلوشه. حنا نحبوك اخويا، حنا تلمو نحبوك، خليونا جماعة، حنا تلمو نحبوك. شو معايا، شو معايا، والله غير اللقطة هذه برك، والله غير تلمو نحبوك، حابين نشوفوك في رمضان في الكاميرا الخفية. هاي هاي كاميرا. بعده علوش اخويا، التليفون. والعلوش والعلوش والعلوش. مع العلوش، العلوش واش من ولاية رانا فيها حنا؟ رانا في سكيكدا. وين exact؟ ناس سمالوس. حيلي ناس سكيكدا وناس سمالوس اخويا. Bon حنا هذه هاي شوف درناها بلغ رسالة. انت كاينين الناس يشريو شغل ال portable ما يشريش جديد، يروح يشريه من الاخر. فما كي لحتني فاش عندي تليفون تاع ماما شغل باغي من الناس، شغل شريته قديم. تودر معليش نتاعي باسمي. معليش انت واش تولي دير؟ انت بلغ رسالة للناس هذو اللي كيشريو les portables. كاين اللي يشري portable مسروق يروح تبيس يعاودوا يرفدوه، يقول لك داها المسلم في سبه المجرم. هذه هاي رسالة نبلغوها للناس، كي تشري portable ما تشريش portable مسروق، parce que على بالك ما يحوسوش يفهموا هما. قال voilà راك ركبت la puce، ما يهمنيش انت راك سارقو، صح ولا لا؟ لا معليش. هذه الحلقة راح تفوت في رمضان ياك. انت قول لهم كلمة، قول لهم كلمة بمناسبة رمضان، واش تقول لهم؟ بعد قول لهم صحة فطوركم وصحة رمضانكم، ما تزعفوش علينا. ها صحة فطوركم وصحة رمضانكم وما تزعفوش علينا، ومرحبا بكم. مرحبا بكم في تمالوس العلوس.